السلام عليكم، صباح الخير عليكم. كيف نتوما؟ لاباس؟ كيف ما كتشوفوا حنا صلاة على النبي عندنا الشرقي والضبابه. المهم اليوم غنمشيو نوريكم الاجواء د الجبال، برقوق د الجبال، كيفاش كنجنيو داكشي الحياه في الباديه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير مع هذا الوباء. هاك ما كتشوفوا ها برقوق صلاة على النبي بدا كيخلق، ها هو كبر، بعد منه بدا كيكبر بحال هادي. شوف هادي صلاة على النبي، شوفوا تبارك الله صلاة على النبي كبر، بدا كيكبر، خلق وبدا كيكبر، قرب الوقت ديالو. والصراحه يعني الحياة في البادية مزيونة مع الطبيعة. ودابا حنا غنمشيو نجيبو السبل، او شنو كتقولوا لها نتوما؟ ما عرفتش كتقولوا لها الزرع ولا السبل. المهم حنا كنقولوا لها السبل، خضار هذا باش نغليوه نسلقوه. كيعجبنا حنايا، يعني بحال الزريعه كيحيد القند. احنا دابا ماشيين غنجيبو الجغل او الفول باش نطيبوهم ان شاء الله، باش نبخروهم نعملوهم للغدا ان شاء الله. المهم ها هو تبارك الله الخير. هو قريبين، حنا عندنا ماشي بعادين بزاف، قريبين على الدار تبارك الله. تبارك الله الخير وكبروا. احنا عندنا الشرقي اليوم، صلاة على النبي الشرقي. هيا ماما كيقلبوا الفول يا عمتي. هيا ماما كتحيد تسوق الكوز هذا، كيسوقو به السنان، كيرجع سنان بويض. هيا الكوز كما كتشوفوا بدات كتخلق. صلاة على النبي الفول كبروا. ماما تبارك الله شحال قوارو. دابا غنمشيو نبخرهم باش نعملو بهم الغدا.